Donc, فهمنا le principe ou l'exemple d'Ada. Donc, E, il y a 14 fois 16 à la puissance 2 plus F. شحال قلنا شنو هي F؟ 15. 15. Donc, 15 fois 16 plus شنو هي A؟ 10. 10 fois 1. D'accord. Donc, on a juste le calcul. Donc, on a 14 fois 16 à la puissance 2. On a 300 au à la puissance 84 plus 15 240 et plus 10 à la puissance 220. Donc, ça fait un aïe tout seul. 834 ici. Et l'équivalence de le nombre à date ici. Donc, كيفاش دابا ندوزو من البينير من لا باز بينير لا باز اكزا ديسيمال داكوغ دونك هنايا عندنا un bit on peut coder 2 à la puissance 1 combinaison possible. Un bit on peut coder sur 2n combinaisons possibles. Donc هنايا كنهضرنا على les combinaisons possibles اللي نقدروا نديرو. داكوغ دونك هنايا عندنا واحد لو شيفر اللي هو اف بلا باز في لا باز 16 الا حولناه لا باز 2 شنو كيعطينا؟ الا شفنا على حساب الطابلو اللي شفنا قبيله دونك كيعطينا هو 1 1 1 1 داكوغ 4 ديال 1 دونك الماكسيموم هو 4 ديال 1 داكوغ دونك هاد لو نومبر اف كودي سور combien de bits 1 2 3 et 4 donc f le maximum la base hexadécimale codée sur 4 bits d'accord donc هادشي اللي غادي يخلينا نقسموا اي عدد البينار نقسموهم sous forme de 4 bits حتى نساليو هاد العدد دونك غنشوفوا هاد ليكزامبل هذا دونك عندنا هاد العدد هذا وي كنبداوش من زيرو بحال تما كتولي عندنا 3 ما فهمتش فين نبداو من زيرو هنا اف دونك اف شنو هي اف كي درنا لقيناها اصلا بهذا الفيديو هذا اولا بهذا الطابلو هذا دونك اف هي 15 في الديسيمال دونك اف هي هذه داكوغ هي 1 1 1 1 داكوغ ماشي دونك او هي 3 عاد 0 دي هي 1 1 0 1 دونك دونك هاد الطابلو تقدر تلقى فيه ليكيفالونس من لا باز هكزاديسيمال لا باز بينار داكوغ ولا بغيت تاكد في المثال غادي تحول العدد عندك في المثال اف كاينه واحد لا ميثود وحده اخرى دونك اف بالهكزاديسيمال تقدر تحولها للديسيمال داكوغ شنو هي اف ديسيمال اف ديسيمال شنو هي 15 داكوغ
وشنو هي كنز بالبينار؟ كنز بالبينار شنو هي؟ الا بغينا ندير لا ديكومبوزيسيون اللي شفنا قبيله، شنو هو اقرب عدد للكنز في لا باز بينار؟ دونك ندير موان 8. شحال غادي يعطيني؟ غادي يعطيني 7. دونك 7 موان شنو غادي ندير؟ موان 4. فوالا. دونك شحال غتعطيني؟ 3. دونك 3 موان 2 غادي تعطيني 1. et 1 moins 1 غادي يعطيني 0. داكوغ. دونك 15 هي 8 زيد عليها 4 زيد عليها 2 زيد عليها 1. دونك 8 شنو هي؟ هي 2 à la puissance 3 plus 2 à la puissance 2 plus 2 à la puissance 1 plus 2 à la puissance 0. نشوف هادشي واش متابع. دونك 0 1 2 3. دونك هادشي متابع، ما غادي نزيد بيناتهم حتى حاجه. دونك هنا الا لاحظتوا شنو كاين هنا؟ 1 1 1 et 1. داكوغ. دونك 15 هي 1 1 1 et 1 بالبينار. فهم هادي كاع الا بغيتي انت تحولها، الا بغيتي تحول من لا باز اكزاديسيمال لا باز بينار، دونك حولها للديسيمال ورجع حولها للبينار. هذا كونفيرسيون كنعرفوا نديروها حتى لدابا. دونك شنو قلنا محيت الماكسيموم اللي عندنا او اكبر عدد في لا باز اكزاديسيمال لي شيفر اللي كيغوبريزونط هو اف، و اف كودي سور 4 بيتس. داكوغ. كودي سور 4 بيتس. دونك شنو غادي ندير؟ اي شيفر مكتوب بالبينار غادي نبقى نقسم على 4. دونك هنايا غنحسب 1 2 3 4. دونك كنقسم هاد، غناخذ هاد لي 4 شيفر ابار. دونك هادشي اللي درنا هنا. داكوغ. دونك هنايا عاوتاني نفس الحاجه، خديت هاد لي 4 شيفر ابار، وهنايا خديت هاد لي 4 شيفر ابار، وغادي نشوف ليكيفالونس ديال كل 4 شيفر ليكزا ديسيمال. شنو هو 1 0 1 1. داكوغ. دونك هنايا الا ما كنتيش الا ما كانش حداك الطابلو بغيتي تلقى ليكيفالونس ديال هاد 1 0 1 1، دونك الطريقه بسيطه. دونك كتحولها للديسيمال 0 1 1. داكوغ. دونك شنو هي بالديسيمال؟ دونك شحال كاين من الغون هنايا؟ 0 1 2 3. دونك هذه هي 1 هي 2 على بويسونس 3 بلس 0 في 2 على بويسونس 2 بلس 1 فوا 2 بلس 1. داكوغ. دونك هي 8 بلس 2 بلس 1. داكوغ. دونك هنايا هي 11. شنو هي 11 في ليكزاديسيمال؟ شباب شنو هي 11 في ليكزاديسيمال؟ انت كتمشي ديريكت ل 10. شنو هي 10؟ 10 هي فوالا. 11 شنو تكون؟ فوالا. دونك 11 هي بي. دونك هاد لا بارتي هادي هي بي. داكوغ. دونك غنمشيو عاوتاني ل 0 1 1 0 0 1 1. هادي ساهله نحسبوها، هي 2 على بويسونس 1 بلس 1. شحال هي؟ هي 3. دونك 3 في ليكزاديسيمال راه هي 3، ما كاينش المشكل. داكوغ. وهاد لو نومبر هذا 1 1 0 1. دونك الا درتي له الكونفيرسيون ديالو 1 1 0 1. دونك شنو هنايا 2 على بويسونس 3 بحال قبيله بلس 2 على بويسونس 2 بلس 0. داكوغ. 2 على بويسونس 1 بلس 1. دونك هنايا هي 8 بلس 2. نفس العدد، راه نفس العدد تعاود. دونك غير بغينا نحسبوه. داكوغ. هو بي. دونك لا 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 ماشي نفس العدد. لا ماشي نفس العدد. لا انا غلط.
دونك هنايا 2 على بويسونس فوالا. دونك هنايا 4 داك الشيء علاش هذه 2 على بويسونس 2 هي 4 بلس 1 فوالا هي 13. و13 شنو هي ليكيفالونس ديالها 13. دونك عندنا A B C D E F. دونك هنايا 10 11 12 13 14. شحال قلنا حنا 13 هي دي. دونك هذه هي دي. دونك لو نومبر ليكيفالونس ديالو بليكزاديسيمال هو دي داكوغ 3 بي لا باز 16 داكوغ. كاين شي كيسيون هنايا؟ نعطيو اكزومبل واحد اخر. دونك نعطيو شي نومبر واحد اخر. دونك عندنا 1 1 0 0 0 1 1 0 داكوغ. دونك هنايا شنو قلنا؟ هذا في لا باز بينير بغينا نشوفوا شنو هو ليكيفالونس ديالو في لا باز اكزا ديسيمال داكوغ. الحاجه الاولى هي قلنا كنديكومبوزيو هاد لو شيفر هذا اللي بالبينير اون بارتي. كل بارتي فيها 4 شيفر. دونك هنايا الاول 1 0 1 1 هنا عاوتاني 1 2 3 4. دونك ها لا بارتي الثانيه. دونك ولا بارتي الثالثه هي هذه. وباش كنكمل هنايا 4 ديال الارقام هي كنكملها ب 0 0 حيت ما غادي يتبدل لي حتى حاجه داكوغ. دونك هنايا غادي نحاول نكونفيرتي كل نومبر بوحدو. دونك شنو هي 1 1 0 1 شنو هي 1 0 0 0 وشنو هي 0 0 1 1 داكوغ. دونك هنايا 1 1 1 0 1. دونك هنايا هي 2 على بويسونس 3 بلس 2 على بويسونس 2 بلس 0 fois 2 à la puissance 0, 2 à la puissance 1 plus 1 fois 2 à la puissance 0. D'accord. Donc هذا النومبر هذا شحال كيعطينا هو 8 زيد عليها 4 زيد عليها 4 زيد عليها شحال 1. داكور. هي اللي خرجت لنا قبيله هي 13. وشنو هي 13 قلنا هي دي. داك مزيان. دونك غنحط دي هنايا. دونك هذه هي دي غنحطها هنايا. غادي نمشي ل 1 0 0 0. شحال هي 1 0 0 0 هي 2 على بويسونس 3 والتباقي كله 0 0 ياك. داكوغ. شنو هي 2 على بويسونس 3 هي 8. شنو هي ليكيفالون ديال 8 ديسيمال الاكزاديسيمال كتبقى هي هذيك هي نفسها. داكوغ. دونك نفس الحاجه بالنسبه لهذا لو نومبر هذا. دونك هنايا غادي نبدا من التالي. دونك هي 1 فوا 2 على بويسونس 0 بلس فوالا بلس هي 3 2 على بويسونس 1 فوا 1 وشي الاخر كامل 0. شحال هنايا هي 2 بلس 1 هي 3. داكوغ. دونك هي 3 8 دي. هذا هو ليكيفالونس ديال لو نومبر بينير لا باز اكزاديسيمال. وعلاش قبيله قلنا هاد الكالكول او هاد لا باز اكزاديسيمال فاش كتنفعنا اننا كيولي لو كود ديالنا بلو ليزيبل. فاش كتقرا انت هاد لو كود هذا فاش كتقرا هاد لو كود هذا سهل انك تقرا هاد لو كود اللي بالبينار كامل. داكوغ 0 0 1 1 1 1 0 0. دونك سهل علينا وسهل باش نكوديوه عاوتاني. دونك الا بغينا نباسيو من ليكزاديسيمال للديسيمال ليكزاديسيمال البينار سهله. دونك كنديروا العكس. دونك عندي ناخذ لو ميم نومبر
3 8 D. D'accord. Donc on dit l'hexadécimal باش نحولو للبينار كنحط ليكيفالونس ديال كل عدد هنايا. بحال دابا دي شنو هو ليكيفالونس ديالو؟ كتمشي له طابلو في المثال ولا كتكون انت درتي طابلو ديالك في الوسط وكتمشي تحط لي ليكيفالونس ديالو. شنو هو ليكيفالونس بالبينار ديال دي؟ هو 1 13 1 0 1. لا بالبينار بالبينار. داكوغ. دابا انا بغيت نحول هذا من لاباس 16 للبينار. داكوغ. دونك حطيت ليكيفالونس ديالها. دونك هنايا قلنا ليكيفالونس نقدر نمشي نجيبها من الطابلو كيكون عندك طابلو في المثال ولا انت تقدر تصيبو دغيا. نحط الطابلو ديالي ونبدا نخدم. دونك كنمشي كنشوف ليكيفالونس ديال دي. ليكيفالونس ديال 8 بالبينار شنو هي؟ دائما اون 4 بيت. اون 4 بيت هي 1 0 0 0. فوالا. دونك هنايا و 3 شنو هي؟ اون 4 بيت هي 0 0 1 1. داكوغ. دونك غادي تحط لي هادشي 0 0 1 1 1 0 0 0 وتحط لي عاوتاني 1 1 0 1. داكوغ. دونك هذا هو ليكيفالونس ديال هذا لو نومبر هذا من ليكزاديسيمال للبينار. كاين شي كيسيونير كونسيرنو هاد دونك هنايا نفس الحاجه. سو سون دي زيكزومبل. المهم هنايا هو نقسمو كل شيفرون بينار نقسمو دي بارتي. كل بارتي فيها 4 بيت وكل بيت اولا كل بارتي كنشوفو ليكيفالونس ديالها في المثال. داكوغ. دونك هنا من البينار ديما ليكزاديسيمال. دونك هنا لو ميم برانسيب كو سولوي دو بينار. هنا من ليكزاديسيمال للبينار. دونك هنا ليكزاديسيمال اولا من ليكزاديسيمال للديسيمال صراحه. دونك هنايا عندنا هاد لو نومبر هذا A F 4 1. إلا بغينا نحولوه للبينار A F 4 et 1. دونك قلنا كل نومبر كنحطو ليكيفالونس ديالو اون 4 بيت في لا باز بينار. داكوغ. دونك A شنو هو؟ هو 0 0 0 1. كاتر إلا درتي لها لا كونفيرسيون عاوتاني هي 0 0 1 0 0. دونك هي 4. داكوغ. دونك F سهلة تعقلوا عليها هي 1 1 1 1. داكوغ. وشنو هي 10 هي 1 0 1 0. داكوغ. هنايا غادي تحطوا كل نومبر في بلاصتو. دونك هنايا غادي نحط هاد الان هي 1 0 0 0 ولا 0 0 0 1. هنايا عاوتاني الكاتر هي 0 0 1 0 هنا. وهنايا عندي اف هي 4 1. وهنا عندي الA هي 0 1 0 1. داكوغ. دونك هنايا غادي ندوزو لي زوبيراسيون اريثميتيك. هنايا فهمنا لي كونفيرسيون من باز لباز وحده اخرى.
ما شفناش واحد لا كونفيرسيون ديال واحد لا باز حتى هي يقدروا يركزوا عليه يقدروا يحطوها لي بروف هي لا باز اوكتال اللي فيها من 0 حتى ل 7 دونك تحتوي على 8 شيفر دونك بحال لا باز اكزاديسيمال نفس البرانسيب. المثال بغيت نحول هاد لو نومبر هذا بعدا لا باز اوكتال باش نعطيو التعريف ديالها قلنا كتبدا من 0 1 2 3 4 5 6 حتى ل 7 داكوغ. دونك انا عطيت شي نومبر بحال هكا 7 2 et 3 دونك هذا في لاباز اوكتال بغيت نحولو انايا للبينار شنو خصني ندير؟ دونك هنايا كاينه واحد لا غومارك اللي تبعنا قبيله في ليكزاديسيمال غنكوديو هاد اولا نشوفو لي زيكيفالونس ديال هاد لي نومبر هادو بالبينار دونك 0 ليكيفالون ديالو بالبينار هو 0 0 0 1 ليكيفالون ديالو هو 0 0 1 2 l'équivalent ديالو هو 0 1 0 3 l'équivalent ديالو هو 0 1 1 4 l'équivalent ديالو هو 1 0 0 5 l'équivalent ديالو هو 1 0 1 6 l'équivalent ديالو هو 1 1 0 l'équivalent de 7 هو 1 1 1 d'accord donc الماكسيموم ديال هاد الاعداد ولا هاد لاباز هادي هو 7 وهاد 7 هادي كودي سيغ شحال من بيت هنايا شباب 3 بيت دونك غادي نعتمدوا نفس البرانسيب قبيله كان الماكسيموم ديال لا باز هكزاديسيمال كودي سيغ 4 بيت اف اللي هي الماكسيموم هي 1 1 1 4 سيغ 4 بيت هنا لا هنا سيغ 3 بيت دونك هنايا غادي فاش نبغيو كونفيرتيو لا باز بينار غادي نديرو ليكيفالونس مي غادي ناخذوا فقط 3 بيتس ما غاديش نديرو 4 بحال قبيله حيت ما كاينش الحاجه ليها دونك هنايا 3 شنو هي ليكيفالونس ديالها قلنا غنجيو لهنا دونك 3 هي 0 1 1 داكوغ هي 0 1 1 ليكيفالون ديال 2 هي 0 1 0 l'équivalent ديال 7 هي 1 1 1 داكوغ دونك هنايا باش غادي نبغي نحط لو نومبر ديالي ولا ليكيفالونسيون بينار 7 هي قلنا 1 1 1 داكوغ 2 هي 0 1 0 et 3 هي 0 1 هما هاد القضيه هادي مزيان دونك هنايا غادي نديرو لانفيرس عاوتاني الا بغينا نحولو من البينار لا باز اوكتا داكوغ دونك نعطيو شي نومبر دونك 1 0 1 1 1 0 0 0 0 1 1 1 0 داكوغ دونك هذا بالبينار بغيت نحولو اوكتا دونك شنو خصني ندير Monsieur, je n'ai 4 ou la 3. شنو قلنا قبيله هذا كودي سيغ لا قبيله قلنا لا باز 16 هي اللي نقسموها ل 4 حيت الماكسيمال كودي سيغ 4 بيت اف هي الماكسيمال ليكزاديسيمال دونك كودي سيغ 4 بيت داكشي علاش كنا كنديفيزيو سيغ 4 هنا الماكسيمال كودي سيغ كوا شحال قلنا من بيت 3 فوالا دونك علاش غنقسمو هنايا غنقسمو سيغ 3 بيت دونك 1 2 3 دونك غادي ناخدو غير هاد داكوغ غناخدو غير هاد ناخدو غير هادي فوالا داكوغ مفهوم هاد القضيه Oui, monsieur. داكوغ دونك شنو هو ليكيفالون ديال 1 1 0 هي 1 1 0
دونك 1 1 0 هي 6 لا هي 6 هي 6 دونك 6 هي 1 1 0 داكور دونك شنو هي 0 0 1 هي 1 فوالا 1 1 0 قلنا قبيله هي 6 6 وهنايا 1 0 1 شنو هي 5 5 دونك فاش غادي نكتب 5 6 1 6 كتقرا هكا 5 6 1 6 ما تقراش 5616 حيت راك في لاباز اوكتار ماشي في لاباز ديسيم مفهوم هاد القضيه وي. داكور وي مفهوم. دونك نفس هادو هما لي ميثود باش كنحسبوا هنايا واحد لاستيس باش تبقى تجيكم سهله ما عرفتش واش كديروها ولا لا باش تحسبوا اكثريه هاد لي نومبر اللي صغار دونك 1 1 0 دونك انت كيفاش كتشوفها كديكومبوزيها في دماغك دونك هنايا هاد الواحد هو 2 على بويسونس 2 هو 4 وزيد عليه 2 شحال هي 6 دونك هكا كتخدم دونك هنايا في هاد ليكزومبل هذا عندنا 1 1 0 1 0 1 دونك هادي شنو قلنا هي 2 على بويسونس 2 هي 4 وزيد عليها الواحد هي 5 داكوغ هادي جوست اون استيس سينون ديكومبوزي على خاطر دونك هنا غادي نشوفوا لي زوبيراسيون arithmétiques دونك l'addition la soustraction la multiplication et la division دونك هنايا l'addition binaire نفس البرانسيب ديال لا باز ديسيمال داكوغ الا كان عندنا عدد زائد عدد وبقى لنا الاحتفاظ كنحتفظوا به وكاين ديك القضيه ديال الاحتفاظ وكذا حنايا كنطبقوها دونك اللي خصنا نعقلوا عليه دونك عندنا 0 في البينير بلس 0 هي 0 داكوغ 0 بلس 1 هي 1 او 1 بلس 0 راه هي 1 داكوغ غيجيكم هادشي شويه بانال ولكن ضروري حيت باز جديده خصنا نشوف فيها شي حوايج 1 بلس 1 هي 0 وعندنا غوتوني كوم غوتوني هو 1 داكوغ حيت قلنا قبيله كنبداو 0 اي 1 داكوغ الا درنا بلس 1 الا بقينا كنحسبوا عندنا لا باز بينير 0 اي 1 الا زدنا واحد بلس 1 شنو كتعطينا هي 0 هنايا وعاوتاني كنديروا 1 داكوغ دونك عندنا الريزولطا هي 0 و لو غوتوني هو 1 غنشوفوا هاد لي زوبيراسيون هادو باش نزيدو نفهمو اكثر دونك عندنا 1 0 بلس 1 1 داكوغ نمشي نديرو ابار دونك عندي 1 0 بلس 1 الا بغيت ندير لاديسيون شحال هي 0 بلس 1 هي 1 و 1 بلس 1 شحال هي 0 هي 1 بقى لي في لو غوتوني 1 هي 0 بقى لي في لو غوتوني 1 دونك هي 1 مفهوم دونك كنشوفوا هادشي واش صحيح الا بغيتي تاكد شنو هو ليكيفالونس ديال هاد 1 0 ما سمعتش هاد شويه الصوت لاديسيون ما فهمتش ما واخا فهمتهاش نعم مزيان. نعم دونك عندي 1 بعدا القواعد اللي خصني نعرف هي قلنا 0 بلس 0 ايكالا 0 داكوغ 0 بلس 1 هي 1 بلس 0 بحال هي شحال هي 1 وعندي 1 بلس 1 داكوغ شحال كتساوي هذه كتساوي لنا 0 اي واحد اي 1 كوم غوتوني كيبقى لي واحد لو غوتوني اللي هو 1 داكوغ فهما هاد القضيه هاد الثلاثه هاد خصوصا الاخرى هي مازيه دونك الا طبقتها هنا 1 0 بلس 1 1 دونك 0 بلس 1 شنو قلنا هي 1 اي و 1 بلس 1 نرجعوا لهنا 1 بلس 1 هي 0
ياك وعندنا غوتوني ديال 1. هاد الان هذا غادي يهبط لهنا داكوغ. هذا هو لو غوتوني ديالنا. مفهوم؟ Oui, c'est- دونك الا بغينا نتاكدوا نشوفوا ليكيفالونس ديالها في الديسيمال. شنو هي 1 0؟ 2 à la puissance 1 هي 2 ياك. وشنو هي 1 6. لا ماشي 1 لا هذه خرجت لنا في الحساب غير 1 شنو قلنا؟ هي 2 à la puissance 2 هي 2 plus 1 هي 3 3. 3 فوالا. دونك 2 plus 3 خصها تخرج نورمالمون 5. غنشوفوا هذه واش ايكيفالون 5. دونك هنايا 2 à la puissance 2 plus 1 هي شحال؟ Yes. هي 5. دونك العمليه صحيحه. مفهوم هذه؟ دونك نعطي اكزومبل واحد اخر 1 1 1 plus 1 1 داكوغ. مزيان. دونك هنايا شنو هو ليكيفالون ديال 1 1 1 قبيله 3 1 3 1 شنو هو ليكيفالونس ديالها؟ هو 7. مزيان. هو 7 بلس 7. دونك 7 بلس 7 خصها تعطيني 4. مزيان. غنشوفوا واش غتعطيني 14. دونك هنايا 1 بلس 1 شحال غتعطيني؟ 0. 0 et retenir. داكوغ. دونك هنايا واحد الكا سبيسيال. دونك 1 بلس 1 شحال هو؟ C'est-à-dire 1 pour Ah, retenir. 0. فوالا غير هادي 1 بلس 1 هي 1 0 ياك. متفقين معايا؟ Oui. Oui. ما ونزيدوا لها 1 Il y a 1 1 فوالا. دونك ايكال 1 والغوتوني شحال؟ 1. فوالا. دونك كنكتب هنايا 1 et le retenu 1. مفهومه؟ Oui. داكوغ. دونك هنايا حتى هي 3 1 دونك ايكال 1 Et retenir 1. فوالا ايكال 1 et le retenu 1. وهاد 1 غادي نهبطو لهنا. داكوغ. دونك غنشوفوا لا كونفيرسيون وغادي نشوفوا واش ايكال 14 فريمون. دونك هنايا لا كونفيرسيون ديالنا الا بغينا نديروها. دونك هنايا عندنا شحال 2 à la puissance 3 plus 2 à la puissance 2 plus 2 هي 8 زائد 4 زائد 2 هي شحال؟ هي 14. مفهوم؟ Oui. دونك فهمنا شنو هي لاديسيون الطريقه كيف نديروا لاديسيون. دونك هنايا لا سوستراكسيون. لا سوستراكسيون حتى هي كنديروها بنفس الطريقه اللي كنديروا بها لا سوستراكسيون في لو دومين ديسيمال ولا في لا باز ديسيمال. دونك نشوفوا شي مثال نفهموا نعطيكم طريقه اخرى. بالنسبه لا سوستراكسيون دونك عندي 1 0 1 داكوغ موان 0 ولا ندير موان 1 1 داكوغ. دونك هذا شنو قلنا هذا لو نومبر شنو هو 1 0 1 ديسيمال 1 0 1 هي 2 à la puissance 2 plus 1 هي فوالا هي 5 و 1 1 شنو هي 2 plus 1 شحال هي 3 فوالا. دونك 5 moins 3 خصها تعطيني 2 داكور. 2 اللي هي في لا باز ديسيمال شحال هي في لا باز بينير هي 1 0 0. فوالا. هادشي اللي خصني نلقى في الثاني داكور. دونك هنايا شحال 1 moins 1 شحال هي
نفس الحاجة بالنسبة للديسيمال عدد المقسوم نفسه هو زيرو. داكوغ 1 موان 1 هي زيرو. دونك هنايا شحال هي زيرو موان 1. كنرجعوا لديك القضية فريمون ديال الابتدائي كنقولوا لا يمكن وكنسلفوا. داكوغ دونك 1 0 موان 1 1 0 موان 1 اولا 10 ما كتقراش 10 كتقرا 1 0. شنو هي 1 0 في الديسيمال؟ شنو هي 1 0؟ هي جوج. هي جوج. جوج إلا نقسمنا واحد شحال هي؟ واحد. فوالا دونك هنايا 1 1 0 موان 1 هي 1. داكوغ وكترجع هادشي اللي سلفتي لهنا 1 موان زان شحال هي؟ زيرو. هي زيرو. فوالا دونك هنايا نفس الحاجة اللي قلنا دونك هي اللي خرجتنا قبيله. دونك 0 1 0 هي 1 0 هي 2. داكوغ كاين شي سؤال هنايا؟ نعاودو شي اكزومبل اخر باش نزيدو نفهمو. دونك عندنا 1 0 0 0 موان زيرو. مسيو واش ما غادي تكون واحد اخرى تما فين غادي تراكسيون؟ سوستراكسيون هنايا فين غادي تكون 1؟ حيت ا موان هي زيرو وحطيتي فوق من الزيرو الثاني واحد هذا ياك. اييه داك هنايا سلفنا داك السلف اللي كنسلفو في العمليات ديسيمال في نومبر ديسيمال. دونك كانت واحد عندي 80 في المثل ناقص 77. داكوغ دونك شنو كنديرو نورمالمون في الديسيمال؟ 0 موان 7 شحال هي؟ كنقولوا لا يمكن ياك. وشنو كنديرو هنايا؟ وي كنسلفو واحد وكنردو داك الواحد اللي سلفنا. داكوغ او ميم صافا. دونك هنايا شنو كنديرو؟ نفس الحاجه. دونك هنايا 10 موان كنقولوا 10 موان 7 شحال هي؟ هي 3. وهنايا 8 موان 8 هي 0. هكا كنحسبوا. دونك الا درنا ليكيفالونس في لو دومين بينار ولا في لاباز بينار هادشي اللي درت. نعاود ليكزومبل. دونك شنو قلت؟ موان 1 ياك شي درت. دونك هنايا قلنا 1 موان 1 هي 1. 0 موان 1 هي ما يمكنش. دونك خصني نسلف غنسلفو 1. دونك 10 ولا 1 0 موان 1 شحال قلنا شحال هي؟ 1 0 موان 1 اولا 2 موان 1 شحال هي؟ هي 1. فوالا هي 1. وغادي نرجعو داك السلف ديالنا اللي رجعنا هنايا. دونك 1 موان 1 شحال عطاتني؟ 0. دونك voilà le résultat de soustraction هي 0 1 1. داكوغ دونك فاش يمشي اللايف غير عاودوا دخلوا نفس اللايف. داكوغ دونك هنايا نشوفوا اكزومبل واحد اخر. دونك نعطيو 1 0 0 0 موان 1 1 1. دونك هاد 1 0 0 0